لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. My name is Muhammad Ashfaq Ali. I read in class 9. My school name is International Glowing Star School. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.